صحاباتي الغزالات ديالي اللي في القناه ديالي، جيت لكم اليوم كي دايرين بعدا مع هذا الجو ديال البرد. نتمنى تكونوا في احوال جيده. درت واحد الوصفه طبيعيه للبرد خاصه بالوليدات الصغار اللي عندها الوليدات الصغار، وفي وقت البرد تيبداو يكحوا ليها وتيكحوا وتيمرضوا ليها ولا فيهم الحساسيه. عوض ما ناخذ لهم لي زونتيبيوتيك ديما تنقهروهم، تنحيدوا لهم المناعه ديالهم كلها في مره. جبت لكم هذه الوصفه طبيعيه. هي ما نطولش عليكم، هي عباره عن شريحه. تاخذوا واحد ربعه ديال الشريحه، تتمسحوها غير تتمسحوها وتديروها في الكسكاس، وتاخذوا الثومه شي جوج دروس ديال الثومه يكونوا حمرين، تنقيوهم وديروهم حتى هما في الكسكاس يتبخروا. من بعد تناخذ واحد القنينه ديال الزاج ونستفوهم فيها، ومن بعد تنخويو عليهم زيت البلديه تكون مزيانه، ونخليوهم واحد غير 2 جوغ هكاك. ومن بعد ياخذوها الوليدات ياخذوها الوليدات كل مره في الصباح ولا في الليل، وحيده في الصباح وحيده في الليل. ها نتوما، ونتمنى تكونوا بصحه جيده يا رب ان شاء الله.